هو انت مين فكرني بيه؟ اسمك ايه علشان نسيت؟ ياض مهما رحت مهما جيت هفضل يا وانتقل عليك. لو جاي في زيت امرك بسيط اعذرني لو لعبت بيه، اصلك طريق عضمة خفيف حوش السفر باين عليك. كل اللي فات مسكنات والجاي عايز دبابات، يا ابني احنا لسه عسبات عشان ملوك فرص نتايج. ملناش كبير احنا الكبار طالعين لفوق زي الدولار، معلمين في اي كار اما انتوا في منكم كتار. هو انت مين فكرني بيه؟ اسمك ايه علشان نسيت؟ ياض مهما رحت مهما جيت هفضل يا وانتقل عليك. لو جاي في زيت امرك بسيط اعذرني لو لعبت بيه، اصلك طريق عضمة خفيف حوش السفر باين عليك. كل اللي فات مسكنات والجاي عايز دبابات، يا ابني احنا لسه عسبات عشان ملوك فرص نتايج. ملناش كبير احنا الكبار طالعين لفوق زي الدولار، معلمين في اي كار اما انتوا في منكم كتار باين عليك. كل اللي فات عليكم. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنصور لكم فيديو رائع رائع رائع، كميه جمال وحلاوه طبعا محدش يختلف عليه. معانا محلات سمير للاسماك، جميع انواع الاسماك. معانا دلوقتي فسيخ. الفسيخ ده بايه يا استاذ سمير؟ 3 حبايات كيلو 250. بيخليه دلوقتي، هنشوف اهوت بيتخلى. طبعا حاجه نظيفه، سمك جاي حي يعني معمول بطريقه ما حدش يعرف يعملها. فسيخ بصوا يا جماعه من الاخر، اللي ما اكلش ده عمره ما هياكل اصلا فسيخ ولا هيشوف الحلويات دي. بصوا كده شوفوا الجمال والحلاوه. طبعا احنا مش هنقدر نتكلم طبعا هو موجود لان هو طبعا ده حاجات وده انتاج. يلا يا استاذ سمير كده اشرح لنا بقى ايه الفسيخ ده بيتحضر ازاي؟ قولوا لنا كده الطريقه. طبعا كل واحد بيبقى عنده طريقه مخصصه يا جماعه. شايفين المنظر، شايفين الجمال والحلاوه. طبعا عنده اسماك، عنده سردين وعنده فسيخ وعنده تونه وعنده رنجه. هناخد لكم جوله في المحل. المحل ده من جنب الطاهر، والعنوان هنزله لكم على الصفحه للي حابب يتواصل واللي عايز الحلويات دي. شايفين المنظر، شايفين الجمال والحلاوه. اظن يا جماعه محدش شاف الحلويات دي. بصوا شايفين ده طبعا حصري على قناه اميره حسن، واللي عاوز هنسيب لكم الارقام التليفون عليه هيتواصل معاه ويعمل لكم خصومات وحاجات رائعه. نظافه وحلاوه مفيش زيها ومفيش زي ده. لا تقولوا لي بقى نبرو ولا المنصوره ولا في اي حته. اللي ما اكلش من ده عمره في حياته ما هياكل زي ده ولا الحلويات دي. طبعا الطريقه يا شيف سمير، بلاش شيف هنقول يا استاذ سمير. ايه يا استاذ سمير؟ في مفاجاه في اخر الفيديو هقول لكم سمير ده هيطلع ايه. يلا يا سمير. يطلع اخوها. يا ابني بوظت المفاجاه. ده سمير حسن ماشي، هيبقى اخويا. ده الكينيا اسماك سمير. ده ان شاء الله المحل ده بتاع اخويا باذن الله. مفيش احلى ولا انضف من كده. شايفين النظافه وشايفين الحلاوه والجمال بجد. ربنا يحسن ما بين ايديك وييسر لك امورك يا رب. طيب الطريقه بقى واحكي لنا عليها. المملح خاصه في الصيف بيعتمد على التبريد. لازم السمك المملح يتحط في تبريد علشان يحافظ على الجوده بتاعته ويحافظ على الناس اللي بتاكل منه. يعني لازم يتحط في المبرد. لازم بعد ما يتملح يتحط في التبريد. غرفه التبريد كامله مخصصه للون، مخصصه للاسماك. يعني ما ينفعش يتملح ويتصبر. ما ينفعش يتصبر الحراره دي طبعا. ليه بقى؟ عشان البكتيريا مثلا. عشان البكتيريا طبعا، وبعدين بيبوظ بيتلف. لازم نحافظ على الناس اللي بتاكل. تمام عشان تاكل حاجات حلوه وتدعي ان هي بتاكل. السمك لازم يطلع بالجوده بتاعته. طبعا طالما السمك بيتخلى كده زي ما انتم شايفين بيطلع شرايح، مفيش سمك بيتملح طازه ويطلع كده. لازم السمك يكون متملح طازه عشان يطلع كده. اي سمك يعني جاي حي. اي سمك بيجي غير كده لازم يطلع بايظ. لا، طالما السمك بيتملح فريش ويكون السمك ده جاي صاحي من المزارع بتاعته طبعا لازم يطلع كده بالجوده ديت وبالشكل اللي انت شايفينه. تمام كده. ما تسالنيش على اي فسيخ من اي مكان تاني. ماشي. طب اللي يحب يجي لك بقى يجي لك ازاي؟ السمك العنوان بتاعنا معروف على الصفحه بتاعتنا اسماك سمير. رقم 1 انا دولة، انا جيت عشان ازولك. مين فيكم بطل يجي جولة؟ اكتب يوم بدل ما نولك. اعدائي ريحة خوفة فحيت، مش هعتمد فيكوا وحيد. هكسر فيكم انا جحيد، العبد اللي مالوش كبير. واخد عافية ما انا مافيا، كله مني يا اسطى شايد. مش شايف ليكوا
سميد. تمام. خلفة الأكتب عسوي. تمام. امتداد طاهر الحلويات. ماشي، ونسيب الرقم التليفون عشان اللي حابب يتواصل معانا. موجود على الصفحه بتاعت اسماك سميد. طيب عندك طبعا اسماء، عندك رنجه طبعا، وعندك سردين، وفي هنا كمان عند الرنجه بتاعتنا انتاجك برضه اسماك سمير طبعا بتتعبى مخصوص لينا طبعا، بتيجي طازه كمان طبعا. جاي لنا بكره ان شاء الله طازه، وهتنزل على الصفحه بتاعتنا باذن الله، هتبقى موجود منها بكره طازه انتاج بكره كمان. هي بتجي لنا كل 3 ايام. يعني الرنجه بتجي لنا من المصنع كل 3 ايام مخصصه، بتجيلك سخن طبعا من المصنع، بتيجي من المصنع سخنه، احنا اللي بنتلجها في الثلاجات بتاعتنا. تمام. يعني انت دلوقتي الفسيخ ده لازم يتملح جاي طازه، لازم يتملح طازه ويتملح فريش، السمك يكون جاي صحي. ايه الفرق بينه وبين اللي هو اللي بسمع عنه اللي انت بتقول عليه اللي هو ايه اللي هو؟ لا، في سمك بقى بيطلع مغير من المزارع احنا ما بنشتغلش. اللي هو النافق اللي هو الميت. مش النافق ميت ولا حاجه، بيبقى سمك جاي مغير احنا ما بنشتغلش. تمام. شجره بالطازه. يعني طبعا الاسماك يا جماعه، وهنزل لكم ان شاء الله فيديو حصري طازه جاي، السمك جاي حي وهو بيملحه ان شاء الله بكره ان شاء الله. المحل ده يا جماعه رقم 1 في دميره، وفي المنصوره، وفي نبرو. ناس من نبرو بتسيب الفسيخ وبتيجي تاخد مننا من عند اسماك سميد، لان الاسماك عنده جوده، نظافه، امانه. اهم شيء هو فعلا عنده امانه، ربنا يحسن من بين ايديه بجد. الحاجات اللي بتملح فيها اللي هي البوكسات الخشب دي تتغسل، حاجات نظيفه. اللي ياكل فسيخ مره مش هينسى، هتلاقيه جاي فين اسماك سمير. ماشي، شكرا يا استاذ سمير. وزي ما قال لكم هو حرق المفاجاه في اول الفيديو وقال فعلا هو اخويا. ما تنسوش يا جماعه تعملوا لايك والاشتراك على القناه، واللي عايز فسيخ هنسيب لكم الرقم ان شاء الله بتاع التليفون بتاعه او الكارت هنصوره ونحطه لكم عشان اللي حابب يتواصل معاه. شكرا والسلام عليكم.